لا تحزن. السر اللي عمله النبي صلى الله عليه وسلم واحنا دايما بننساه. ربنا بيقول في كتابه: إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. لا تحزن إن الله معنا، كلمة دايما بنقولها في وقت الشدة، لكن يا ترى هل فعلا احنا فاهمينها صح؟ النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر الصديق رضي الله عنه ما خدوهاش أبدا حجة، لكنهم خططوا بدقة. اختاروا الطريق الصعب وأخدوا دليل معاهم ومسحوا الآثار بتاعتهم واختبأوا في أصعب مكان، وبعدين قال لا تحزن. احنا بقى بنعمل ايه؟ بنتكاسل، بنستسهل، بندور دايما على السهل، بنتجاهل العواقب وبعدين نقول لا تحزن. ولما المشكلة تحصل بنستغرب ونقول فين ربنا؟ الحقيقة ربنا مش هو اللي ما كانش معانا، احنا اللي ما كناش معاه. لا تحزن ليها تمن، ليها تفكير، تخطيط، مجهود، أخذ بالأسباب. وانت بقى ايه المشكلة الكبيرة اللي بتعيشها ومكسل تاخد بالأسباب؟ هرجع لكم إن شاء الله بعد العيد نكمل محتوانا سوا. هدعي لكم وانتوا كمان ادعوا لي. كل سنة وانتوا طيب.